ماشي صدفة أنك كتحس براسك ما عندكش الطاقة، ما بقاش فيك داك الشغف القديم. ماشي صدفة أنك وليتي كتوفر الطاقة للرياضة أكثر من التحدي. كتقنع راسك أن الحياة راه هكا، كتبقى تقول عادي، لكن الحقيقة راه ماشي الحياة اللي هكا ولا عادي كما كتقول، حيت داكشي اللي كينهار في الجسم ديالك ماشي ضحك. كلما زدتي ما طلتي وقلتي عادي، كتزيد تدمر هرمون الرجولة ديالك، أو بما يسمى التستوستيرون. والتستوستيرون ماشي رقم في التحاليل الدم، هو واحد النار، واحد الطاقة اللي كتحرك، هو صوت اللي كيقول ليك زيد، قاوم، قاتل، ما تهش الراية البيضاء. هو الإرادة، هو الثقة، وحتى الرغبة أنك تولي النسخة الأقوى من راسك كل نهار. وهاد النار راه بدات كطفى صديقي، كلما كتكثر الوقت في داك الشقفة اللي كتزيد غير تدمرك، كلما كتنعس معطل، كلما كتعيش بلا هدف، بلا روتين، بلا انضباط. مشكلتنا في هاد العصر أو في هاد اليوم ماشي أننا ضعاف، أننا رضينا نكونوا ضعاف، رضينا نعيشوا بلا طاقة، بلا غاية، بلا نار في القلب. الرجولة ماشي هي العضلات، ماشي الصوت الغليظ، ماشي الهضرة الخاوية. الرجولة هي الطاقة الداخلية اللي كتخليك توقف قدام العيا وتقول ما نطيحش، انا راجل. رجع النار اللي في الداخل ديالك، رجع لنظام النوم ديالك، الرياضة، الاكل الصحي، والنية الصافية. رجع للحياة معنا، لان التستوستيرون ما كيتبناش بالكسل والمماطلة، بل كيتبنى في العقل، في الانضباط ديالك، في المعركة اليومية مع راسك. واللي غادي يعيش بقوة ماشي هو اللي ما كيطيحش، بل هو اللي كل مرة يطيح كيوقف. رجع للرجولة ديالك، راه ما ضاعتش منك، غير كتسناك ترجع وتولي راجل حقيقي.